تشبهين مرتي. اشبه مرتك؟ تمشي، اطلع من ال live، لا تكمشك مرتك وتدفنك. ايش عندك يا بال live؟ ها ابو البنات، امشي امشي امشي، روح روح منا، يلا. ممنوع هذا البث لغير المتزوجين، رجاء اي احد متزوج لا يطب للبث لو سمحتوا. اي، هسه راح اغير عنوان البث، اي شخص متزوج ممنوع يدخل البث لو سمحتوا، اذا بتريدوا يعني، واذا ما بتريدوا غصبا عنكم بعد، يعني مو بكيفكم. رجاء لو سمحتوا. قال تشبهين مرتي. روح روح، يلا روح يم مرتك. يسوون مشاكل. والله انتو سميتية، لك انتو والله سميتية، والله تدورون للمشاكل. يعني هسه اذا جتي مرتك وشافتك قاعد تباوع علي، ايش راح يصير؟ ايش راح يصير؟ راح تكضك، راح تصير بالبوكسات، راح ناس تقتل ناس، راح تصير طلايب، راح يصير مشاكل، وبعدين البنية راح تكرهني. لا لا، رجاء لا تخليني بهذا الموقف لو سمحت. اطلع، تشفى الشر واطلع، روح سد ال live ونام يم مرتك لو سمحت، اذا بتريد يعني، واذا ما بتريد غصبا عنك احضروه وطلعوه من ال live، كضوه وحضروه. اي، تشبهين مرتي. جمع نفسك.